انت بتخسر والله. بتعملها ازاي دي؟ فنان عرفني كبير بتاعنا يا اسطى ده بيجيب لي اسئله من ايام الفراعنه. من ايام الايه؟ الفراعنه يا عم. انت عايزنا نعمل فيه ايه؟ نولع فيه. نولع فيه؟ يا نهار ازرق. انت محبوب ده أوي. الدنيا بحالها حباك يا جدع. الدنيا بحالها حباك يا جدع. احنا قافشين حرامي. طب يا جماعه احنا قافشين واحد اهو. تحب تقول ايه؟ جماعه انا بحب مصر قوي وولاد مصر وشباب مصر اللي بيعملوا فيها العمايل دي. بتسرق مصر ليه؟ صحيح بتسرق مصر ليه ما جاوبتش صح؟ ليه ما جاوبتش صح؟ ولا مربوط في شجره؟ حد لعب في دماغي باين. يا نهار ازرق. يا حبيبي